ولذا قال أهل العلم: لا يؤخذ العلم إلا عمن عرف به، واستفاض بين أهل العلم والفضل أنه من أهله. وقد كان الإمام مالك إمام دار الهجرة رحمة الله عليه يقول: ما أفتيت حتى شهد لي 70 معمما أني أهل للفتوى. قال ابن ناصر الدين الدمشقي: وكان في ذلك الزمان لا يتعمم إلا من كان عالما فقيها. فانظر لهذا الرجل الإمام المبجل الذي رفع الله عز وجل ذكره لتعظيمه سنة النبي صلى الله عليه وسلم، كيف عرف هذا الأصل، وأنه لا يؤخذ العلم إلا لمن استفاض وظهر واشتهر عند الناس مكانته وقدره، فلم يتكلم في العلم وامتنع من الجلوس له حتى علم أن أهل العلم قد شهدوا له بذلك. وفي هذا الزمان أيها الإخوة إنما بلي الناس بتركهم العمل بهذه الآية، إما بسبب غلو في التصور أو بسبب غلو في أشخاص وأخذ العلم عن غير أهله. وما ضل هذه الأمة إلا بسبب عالم أو مدع للعلم ضل عن سبيل الله فأضل الناس. فإنه في آخر الزمان لا ينتزع العلم انتزاعا من صدور الناس، وإنما ينتزع بموت العلماء، فإذا مات العلماء اتخذ الناس رؤوسا جهالا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فضلوا وأضلوا. وثق أن الناس لا يشهدون لأحد إلا بعلم، كما قال ابن أبي زيد القيرواني وتبعه أبو الخطاب الكلوذاني وجماعة.